واحد فيهم ما دار réaction. واحد فيهم، هذا يهضر على اللعابه المنتخب ديالنا. مال واحد فيهم؟ واحد فيهم ما نشر، واحد فيهم ما دار منشور، واحد فيهم ما تحرك، واحد فيهم ما زغد. قلتي واحد فيهم ما نشر، ها هو نايل العيناوي نفس النهار، ماشي نفس النهار، نفس الساعه، مجرد علم بالخبر، فيسبوك دار شحال من post، شحال من post، فرحان تيحتفل. هذا ماشي لاعب كان في changement ولا لاعب كيلعب في شي catégorie اخرى، ال U20 ولا شي حاجه، لا، هذا لاعب كان من احسن اللاعبين في هذيك la compétition كامله، اللي هو نايل العيناوي، كان محارب ديال بصح. وانا براسي كومونتيت لي، وهذا كان ال commentaire ديالي، براسي كومونتيت لي، وانا جبت لك مثال برك باش ما نضيعوش الناس وقتهم، اما الامثلة راه عديده. والو، ما يحتفل حتى شي لاعب، حنا فرحانين. اصلا هاد ال coupe الطعم ديالو حسن من كون ديناه في ال terrain وخدناه ومشينا. لا، ديك الساعة يبان عادي، OK، فرقه ربحات دات ال coupe، فرقه خسرات. اما دابا حتى فرحناكم وخرجتو احتفلتو وساليتو، عاد باش قلنا لكم لا تقلب الصفحه. حتى تقرأ السطر الأخير، تقرأ السطر الأخير. والسطر الاخير كان مغربيا. واش معناتها؟ واش معناتها؟ لو كان جاو متقبلين هذا القرار، لو كان جاو يعني متقبلين هذا القرار بالطول والعرض، لو كان جاو فاهمين، لو كان جاو يعني مقتنعين به، بطبيعة الحال لو كان جاو مقتنعين به ما راهمش ساكتين دوك. انا غادي ننسى الموضوع حيت الموضوع منتهي وجاوبتك عليه وصافي سالا. انا غادي ندوي لك دابا. انت الملامح ديالك كيبان فيهم اشد ابرز مظاهر الحزن، تتبان فيك الدمار الشامل، وهذا الشيء لا يزيدنا الا فرحا. علاش؟ لانه من السذاجة انك تتربط المشاعر ديالك بفشل واحد الدوله، يعني خاصك تسنى هذيك الدولة تفشل باش انت تفرح، وكل ما نجحات انت كتحزن وكيبقى فيك الحال. عرفتي انا المغامرة هذه ومع من درتي هادشي؟ ما درتيش هادشي مع زيمبابوي ولا شي دولة اللي غنقولوا، حطيتي المغرب، المغرب قدام عينك. يعني المغرب غادي ينجح تسعود المرات، عادي يفشل واحد المره، 10، يعني انت غادي تكع وغادي تبكي تسعود المرات باش تضحك مره، في الوقت اللي كان ممكن انك ما تتسوقش وتعيش مرتاح في هذوك ال10 المرات كاملين، ولكن لا، اختاريتي اننا نعذبوك وغنعذبوك. ما راهمش ساكتين. لو كان دوك هما تاني راهم يديروا les publications ويحتفلوا وراهم يقولوا OK ديناها، وراهم يقولوا راه احتفلوا ومبروك علينا، واحد فيهم ما دار منشور لحد الان. وهادو اللاعبين رانا نقولوا نجوم المنتخب المغربي، نجوم المنتخب المغربي. هادو راه نجوم المنتخب المغربي. علاش سميتهم نجوم؟ حيت شي في ريال مدريد، شي في باريس سان جيرمان، شي في مانشستر يونايتد، شي في هادو في اكبر الفرق، ال concentration ديال بصح، وخدامين على اهداف كبيره. ماشي كيلعبوا في سكيكدا وخنشله وما عندهم ما يدار وكيبقاو غير يسكرولي وكيبقاو غير لا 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 لا، هادو ناس professionnels. وهذه هي ردة فعل دياز، هذه ماشي في ال social media، هذه دياز مورا مسألة ماتش كبير في الشامبيونز ليغ وربح، وكان من الناس اللي ساهموا في الفوز بلقطات وبكرات عديده، دار performance واعرة في الماتش، ومع ذلك ملي سال الماتش ها هو كيحتفل مع الجمهور بعد ما قالوا ليه راك ديتي la coupe، ها هو فرح، ماشي في ال social media، ماشي في post، شوف الفرحة في عينيه، في الحركات ديالو. فكنتمناو لك حزن اكثر من هذا كيف خلاها سيدنا، اللهم كثر حسادنا. وأستحضر هنا قول جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم كثر حسادنا، لأن كثرة الحساد تعني كثرة المنجزات والخيرات، أما من لا يملك شيئا فليس له ما يحسد عليه.